عايز اقول لاخويا كل سنه وانت طيب، ولاد اختي كل سنه وانتم طيبين، عشان عيد ميلادهم النهارده وكان لازم اعيد عليهم. وانا بحب نقول حاجه زي نحب نقول لامي كل عام وانت حيه بالف خير، اليوم عيد ميلادك وان شاء الله نفرحك بنجاحي اليوم. ونحب زادا نترحم على الشهداء اللي خسرناهم من امنيين في تونس، ربي يرحمهم وحسبي الله ونعم الوكيل في الظالمين وفي الارهاب.